بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء